رب تكونوا بخير. انا دكتور مروه. هتكلم النهارده عن موضوع الانسولين ريزيستنس او مقاومه الانسولين. يعني ايه انسولين ريزيستنس؟ عشان الناس كلها بتتلخبط فيها وفاكرين ان هم عندهم انسولين ريزيستنس وممكن ما يكونش عندهم اصلا. وفي نفس الوقت في ناس بتبقى عامله دايت من وجهه نظرها صح ومش بتخس، وبتقول لا ده انا ما بخسش بسبب مقاومه الانسولين، وبيروحوا يجيبوا ادويه مع نفسهم تضرهم وفاكرين ان هم بيعالجوا نفسهم بنفسهم من غير استشاره الطبيب. فاحنا هنتكلم على ايه هو الانسولين ريزيستنس وايه هو مقاومه الانسولين عشان كل واحد يبقى عارف جسمه إيه اللي فيه. مقاومه الانسولين عشان اشخصها ان هي كده لازم يبقى عندي شويه كرايتيريا او شويه صفات معينه هنقول عليها. يعني ايه اصلا من البدايه كده؟ يعني ايه مقاومه انسولين؟ بمعنى ان خلايا الكبد بتاعي وخلايا الاديبوس تيشو اللي هو الخلايا الدهنيه والكبد بتاعي والمصل او اللي هي العضلات بتاعتي ما بتحسش بالانسولين، بالتالي مش عارفه اتدخل الانسولين، مش عارف يشتغل عليها زي المفتاح واللوك. نراجع الفيديو اللي فات ان هو الانسولين هو اللي بيدخل الجلوكوز وهو اللي بيدخل الاكل للخليه عشان الخليه دي تطلع الطاقه. بالتالي لما يبقى في انسولين ريزيستنس الخليه مش بتحس بالانسولين ده، بالتالي مفيش طاقه ولا في يعني جلوكوز داخل لها، بالتالي مش بتخرجش طاقه، فبالتالي الجلوكوز ده بيزيد قوي نسبته في الدم وبينزل في اليورين او بينزل في البول. فاحنا كده فهمنا بشكل عام كده يعني ايه انسولين ريزيستنس، ان الخلايا بتاعتي ما بتحسش بالانسولين، فبالتالي الانسولين عمال يزيد في الدم وعندي هايبر انسولينيميا، بس جسمي مش حاسس بيه، بس الخلايا بتاعتي مش حاسه بيه، بالتالي الجلوكوز بتاعي ما بيدخلش الخلايا، بالتالي الجلوكوز هينزل في اليورين او هينزل في البول. تمام؟ طيب ايه هي الكرايتيريا اللي احنا بنقول عليها علشان كل واحد يبقى فاهم اللي ليه واللي عليه، عشان مش كل واحد يجي يقول لي انا ما بخسش اذا عندي انسولين ريزيستنس؟ لا، مفيش الكلام ده. ايه هي؟ دلوقتي لما يكون واحد عنده اوبستي او عنده سمنه ومش بيتحرك حركات خالص، يعني قاعد في البيت معظم الوقت، مش حتى بيجري في المكان او بيمشي حركات بسيطه، واحد عنده الوسط بتاعه بالنسبه للرجاله اكتر من 101 سنتيمتر وبالنسبه للسيدات اكتر من 89. انا قلت زي كده في الشاشه دي دلوقتي ازاي احسب الوسط بتاعي. الوسط بتاعي اللي هو الجزئيه اللي انا بتكلم عليها في الصوره دي. لو واحد عنده حد في عيلته عنده سكر، فهو ممكن يكون عنده من الجيناتكس انسولين ريزيستنس. انسولين ريزيستنس او اللي هو مقاومه الانسولين بتخليك يعني بتخليك عندك سكر من النوع الثاني مش من النوع الاولاني. مش كل السكر يا جماعه بياخد انسولين، انا عايزه اقول لكم النقطه دي. لقيت حد بيقول لي انا عندي مقاومه انسولين بس هو بياخد مع نفسه كده انسولين او بياخد حقن انسولين. لا، مش الناس دي ما بتاخدش حقن، هو اصلا عندك اصلا هايبر انسولينيميا، جسمك مش حاسس بالانسولين اللي جواه. ده انت مش محتاج من بره، انت البنكرياس بتاعك مظبوط ما فيهوش مشكله، المشكله مش في البنكرياس، المشكله في الخلايا، هي مش حاسه بالانسولين. نكمل الاعراض بتاعه الانسولين ريزيستنس. ايه؟ الاوبستي اللي هو فيزيكال ان اكتيفيتي، او اللي هو الشخص ده، الناس دي اللي انا هقوله ده اكتر عرضه للانسولين ريزيستنس. شخص يكون عنده حد عنده سكر في العيله بتاعته جيناتكس، واحده جالها سكر حمل، ممكن بعد ما تخف من السكر الحمل ده وتولد الحمد لله بالسلامه يجي لها بعد كده انسولين ريزيستنس لو هي مش بتشتغل على نفسها وانها تخسس نفسها وان هي تتبع نظام صحي. الناس اللي بتبقى عندها متلازمه الايض او ميتابوليك سيندروم. ميتابوليك سيندروم دي او متلازمه الايض دي عباره عن شويه اعراض مع بعضها اتكونت مع بعضها بتعمل مشاكل في القلب ومعاها الانسولين ريزيستنس، بيشملها الانسولين ريزيستنس. فهي بتبقى معاها، يعني هي انسولين ريزيستنس بتبقى داخله في الشق ده معاها. فالناس دي بيبقى عندهم مقاومه انسولين عاليه، بيبقى عندهم الليبيد بروفايل بتاعهم مختلف، او اللي هو الدهون بتاعتهم مختلفه. الدهون الثلاثيه بتبقى عندهم عاليه جدا، ترايجليسرايدز بتبقى عندهم عاليه اكتر من 150، عندهم الاتش دي ال او الكوليسترول النافع اقل من 40، عندهم الوسط مساحه اللي هو طول الوسط اللي انا قلت عليه ده بيبقى كبير قوي، عندهم سنترال اوبستي عاليه او اللي هو كرش مكان المنطقه دي عاليه. فبالتالي اي حد عنده كرش مش بنقول له انت عندك في وشه كده انسولين ريزيستنس، لا، احنا بنعمل له تحاليل الاول نعرف عنده انسولين ريزيستنس ولا لا، اللي هي بتكون فاستنج بلاد جلوكوز او بيبقى جلوكوز الصايم. وفي كده واحد تاني تيست تاني بيتعمل في المعمل، بيشربوه محلول سكري وبيقيسوا بعد ساعتين يشوفوا النتيجه بتاعته، وبيقيس الهيموجلوبين السكري اللي هو التراكمي، الهيموجلوبين التراكمي او انا مش عارفه اسمه ايه بالعربي، اللي هو التراكمي ده بيشوف انت نسبه الجلوكوز بتاعه الدم بتاعتك مستقره واصله لحد فين من شهرين ل3 شهور فاتوا. فده لو هو اقل من 6.5 فانت كده يعني في السليم. لو الفاستنج بلاد جلوكوز اكتر من 125 يبقى انت كده في مشكله عندك. يعني كده يبقى احنا هنبدا نشوف ايه الخطوات اللي احنا نمشي عليها. طيب يا دكتوره، لو هو بخصوص البنات اللي عندها تكيسات في المبيضين او بي سي او اس او بوليسيستيك اوفري سيندروم، دول بيبقوا عندهم ايه؟ انسولين ريزيستنس. ليه؟ دلوقتي لما يبقى في بنت عندها تكيس المبيض دي بيبقى عندها شك كبير جدا ان عندها انسولين ريزيستنس.
لان هو من اعراضها الانسولين ريزيستنس. فانت اي واحده عملت تحليل الهرمونز بتاعتها ولقيت ان عندها بي سي او اس، تعرف ان في احتماليه كبيره فيها انسولين ريزيستنس. وبرده يا جماعه عايزه اتكلم بخصوص فقدان الوزن، لازم نفقد وزننا للناس اللي عندها انسولين ريزيستنس. ليه؟ لان انت في دراسات قالت من 5 ل 7% فقدان وزن ليك بيحافظ على صحتك 50%، وان انت ما يجيلكش انسولين ريزيستنس او مقاومه انسولين، وما يجيلكش متلازمه الايض. ايه بقى متلازمه الايض دي؟ متلازمه الايض دي بتيجي للناس، انا قلت نفس الاعراض كده، ان هو بيحس برده بالتعب وان هو عطشان على طول وجعان، حتى بعد ما بياكل بيبقى جعان وعطشان على طول، بس مش الجوع السايكولوجيكال. احنا قلنا ان في ناس عندها بتاكل سايكولوجيكالي، اول ما بتتضايق تاكل، اول ما بتحس ان هي مضغوطه تاكل. لا، دي الناس دي بتروح للدكتور النفسي. احنا قلنا بنروح لثيرابيست او سايكولوجيست بيتعامل مع نيوتريشنست بالتعاون مع بعض علشان الحاله دي. فالناس اللي بتكون بتاكل بعد الوجبه بتبقى هي جعانه فعلا، وبتبقى عطشانه فعلا، وبتبقى حاسه بتعب طول اليوم، بتبقى حاسه بارهاق ومش مركزه، عندها عينيها مزغلله. الناس دي بيبقى يعني معظم الكلام ده بيبقى ميتابوليك سيندروم او متلازمه الايض، من داخلها الانسولين ريزيستنس او مقاومه الانسولين. تمام. في حاجه برضو عايزه انوه عليها، من ضمن الاعراض حاجه اسمها اكانثوزس نيجريكانس، بمعنى اللي هو الفولز او الجلد لما يبقى متطبق كده على بعضه ماشي في المنطقه دي كده، والمنطقه دي اللي هي الكوع، والمنطقه اللي هي الرقبه بتبقى سمراء. الناس دي يعني بيتعرضوا لتنمر كبير جدا في المجتمع، ويقعدوا يقولوا عليهم مش بيستحموا مثلا او كده. لا، الناس دي نظيفه جدا وبتستحمى، بس دي اعراض مقاومه الانسولين. لو عندك الالوان دي او الحته دي سمراء او في كلف او في الحاجات دي، ده معناها ان انت ممكن يكون عندك انسولين ريزيستنس. فدول مش المفروض ما يتعرضوش للتنمر. مفيش حاجه اسمها تنمر عشان شكلك او علشان جسمك او كده. انت جميل عشان انت روحك، مش عشان جسمك. خلي بالك من النقطه دي، ما تخليش نظره الناس فيك هي اللي تحدد حياتك وتحدد نفسيتك. فهو اللي كنت بتكلم معاكم على الاكانثوزس نيجريكانس، فهو الشخص ده بيكون عنده اكتر عرضه لمقاومه الانسولين. طيب احنا دلوقتي يا دكتوره في امراض خارجه عن ارادتنا ممكن تكون عندنا، او ادويه توصلنا الى الانسولين ريزيستنس او مقاومه الانسولين؟ لو انت بتروح الجيم وبتاخد جروث هرمون، او عندك زياده الجروث هرمون في جسمك، حاجه اسمها التضخم او الاكروميجالي، او انا مش عارفه اسمه برضو بالعربي، هو بيبقى الشخص بيبقى متضخم، يعني اللي عنده جروث هرمون زياده فبياخد علاج ليه ممكن يوصله للانسولين ريزيستنس. حد عنده مشكله في الغده الكظريه، الغده الكظريه عنده مشكله اسمها كاشنج سندروم، او اللي هو مرض بيؤدي الى زياده هرمونات الغده الكظريه الكورتيزول، فبيؤدي الى ذلك الانسولين ريزيستنس. ناس خدت كورتيزون كتير فتره طويله اكتر من 6 شهور من بره، يعني عندهم مرض ما خدوا كورتيزون فتره طويله، الناس دي بنعمل لها تحاليل عشان نعرف عندها انسولين ريزيستنس ولا لا. الناس اللي عندها سليب ابينيا، بمعنى ما بينامش كويس ومناخيره مش شغاله كويس خلال النوم ونفسه بيتكتم، يعني ياخد نفس اتكتم خلاص كده، بيقعد فتره شويه يعني كده شويه مناخيره تتفتح تاني، او ايه ما بيبقاش عارف يتنفس بالليل، مش عارف ينام من قله التنفس. فالناس دي بتبقى ايه اكتر عرضه للانسولين ريزيستنس. يبقى احنا كده اتكلمنا عن الاعراض بتاعتها، ان ممكن اللي هي الريسك فاكتورز او الحاجات اللي عندنا ممكن تؤدي الى الانسولين ريزيستنس. اعراضها ايه؟ زي ما قلت لكم كده، التعب والوهن والحاجات دي كلها. شفنا الحاجات اللي من بره اللي خارجه عن ارادتنا اللي ممكن تؤدي على الانسولين ريزيستنس. جينا نشوف بقى دلوقتي العلاج بتاعها. العلاج بتاعها يا سيدي الفاضل هو ان انت تنقص وزنك باي طريقه. نشوف بقى النظم اللي عندنا في القناه دي، بمشي بيها الناس بيخسوا بشكل كويس جدا جدا جدا، وفي ناس الانسولين ريزيستنس بتاعتهم قلت. بنعرف منين؟ بنعرف من التحاليل اللي كانت معروضه دلوقتي على الشاشه، اللي هو الاو جي تي تي، ده اورال جلوكوز توليرانس تيست، ده اللي هو اللي بيروح المعمل بتاخد محلول سكري ويقيس السكر بتاعك. بنشوف بالسكر الصايم، نشوف بالحاجه، يعني الحاجات دي كلها دي المعمل هو اللي بيعملها، انت بتروح صايم هو بقى بيعمل لك الحاجات دي. بنشوف بقى الانسولين ريزيستنس، وبنشوف طبعا اللي هو الهيموجلوبين السكري التراكمي، ده بقى بنشوفه. فانت ما دامك بتنقص وزنك وبتعمل اكتيفيتي، واللي هو يعني بتتحرك وتعمل اكسرسايز وبتروح الجيم وكده، حاول تحافظ على نفسك. محدش ياخد الميتفورمين او الجلوكوفاج او السيدوفاج من غير مراجعه الطبيب ومن غير ما يتاكد فعلا انه عنده انسولين ريزيستنس. انا بتضايق جدا يا جماعه من ان واحده تيجي تقول لي انا عندي تكيس مبايض وما عملتش تحاليل بقالي سنه. طب ما انت ممكن تكوني خفيتي اصلا، فانت ما تعمليش مع نفسك كده وتقولي هاخد سيدوفاج عشان يزود لي اللي هو سنسيتيفيتي، او ان الخلايا بتاعتي تحس بالانسولين وان هي تدخل وتطلع طاقه والكلام ده. لا،
ما ينفعش تاخدي الكلام ده من غير مراجعه الطبيب، ومن غير تعملي اصلا تحاليل اللي احنا بنقول عليها دي. وكمان يا جماعه ما حدش يجي يقول لي انا حرقي قليل، الكلمه دي بتعصبني زي كلمه في حدود سعراتي، الكلمه دي بتعصبني برضه يعني الناس اللي متابعه فيديوهاتي يفهموا انا بتعصب من ايه. الكلمه دي بتعصبني جدا. ما ينفعش تقول لي انا حرقي قليل. طب انت عملت هرمونات غده درقيه، عملت هرمونات غده قذريه، عملت هرمونات بي سي او اس للبنات ان هي شافت عندها تكيس مبيضين ولا لا، عملت تحليل هرمونات ايه بالظبط اللي خلتك تقول عندك حرقك قليل. لما تعمل التحاليل دي كلها ونقيمها ونشوف ايه النسبه بتاعتها، نقول فعلا ان حرقك قليل. لكن ما حدش يجي يقول لي انا ما بخسش. طب ما انت كنت عامل نظام غلط اصلا، وانت شايف ان هو صح ومش هتخس بيه، وشايف ان هو صح لان هو غلط، انت مش هتخس. فانا عايزه الناس تبقى واعيه. احنا خلاص النهارده خلصنا الحلقه على الانسولين ريزيستنس، وقلنا الاعراض بتاعتها وقلنا كل حاجه. لو حد محتاج اي حاجه اكتب لي في الكومنتس وهرد عليه. هاف ا جود داي. باي باي.